من بعد ما شفنا لا فالور اكيز دين سويت دانويتي كونستانت دو فان دو بيريود، دابا غادي نشوفو لا فالور اكتويل دين سويت دانويتي كونستانت دو فان دو بيريود. ديما انا في لازانويتي كيما قلنا دو فان دو بيريود عندي لي زانويتي ديالي درت لهم بلاسمون، دونك دابا غادي نشوف لاكتواليزاسيون دي ديفيرونت زانويتي. دونك في زيرو ديالي شحال كتساوي A1 فاكتور دو 1 بلس تي à la puissance ديال ناقص واحد بيريود وحده موان 1 بلس A جوج فاكتور دو 1 بلس تي à la puissance دو ناقص جوج غادي ندير لاكتياليزاسيون ديالي جوج ديال لي بيريود، دونك زائد ان ناقص واحد فاكتور دو 1 بلس تي à la puissance كيما قلنا ما عارفش انا شحال لي بيريود عندي هنايا، دونك غادي ناخذ انا لا بيريود توتال من 0 حتى ان وغادي ناقص ان زائد لا بيريود اللي ما داخلاش اللي هي هذه زائد واحد زائد ان فاكتور دو 1 بلس تي à la puissance 2 ناقص n puisque la période كامله با دو بروبليم. دونك غادي نمشي ل في زيرو ديالي شحال كتساوي بار لا سويت. في زيرو ايت ايكال كنعرفو بلا A1 كتساوي A2 كتساوي A1 بويسكو انا في ليزانويتي كونستونت. في زيرو ديالي شحال كتساوي A فاكتور ديال هادشي كامل A بويسكو كونستونت فاكتور دو 1 بلس تي ناقص واحد زائد واحد زائد تي أس ناقص جوج زائد واحد زائد تي أس ناقص ان زائد واحد زائد تي على بويسونس دو ناقص ان. دونك إلا جينا لهنا خدينا هادشي اللي بين الأقواس غادي نلقاو بلا عندي هنايا ان سويت جيوميتريك دو غيزون 1 بلس تي أس ناقص واحد و دو بروميي تيرم 1 بلس تي أس ناقص واحد. دونك لا غيزون في هاد الحالة لا غيزون كتساوي لو بروميي تيرم. دونك انا شنو كنعرف بلا لا سوم دي ان بروميي تيرم دون سويت جيوميتريك اس ان ايت ايكال او بروميي تيرم fois 1 moins k à la puissance de n divisé par 1 moins k est égal au k à la puissance de n ناقص واحد مقسومة على k ناقص واحد fois le premier terme. دونك هاد لا فورميل هي هاد لا فورميل با دو ديفيرونس نقدر نخدم باش ما بغيت نخلي انا الاولى بويسكو عندي انا كنخدم لاكتياليزاسيون. دونك هادشي اللي بين الاقواس قلنا كوريسبون لهاد لا فورميل هادي. دونك ما ننساش بلا عندي ا على خارج الاقواس. دونك في زيرو ديالي بار لا سويت شحال غادي تكون كتساوي في زيرو ايت ايكالو ا هي الاولى اللي لقيت هنا فوا لو بروميي تيرم. دابا ندخل هادشي اللي بين الاقواس. لو بروميي تيرم اللي قلنا البروميي تيرم 1 بلس تي على بويسونس دو موان 1 فوا لو بروميي تيرم واحد زائد تي أس ناقص واحد زائد بليتو فوا انا في البروميي تيرم دابا فوا واحد ناقص تي. هادي فورميل وهادي لابليكاسيون نيميريك 1 ناقص ك على بويسونس واحد زائد تي على بويسونس ديال n على بويسونس دو ناقص واحد هادشي كامل على بويسونس دو n ديفيزي بار واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص واحد. شحال غادي يكون كيساوي هادشي بار لا سويت؟ قلنا بلا كيساوي هادشي كامل في هادشي اللي الفوق باش نكملو. في زيرو ديالي في زيرو شحال كتساوي فاكتور دو 1 بلس تي أس ناقص واحد فاكتور دو 1 بلس تي أس ناقص واحد قلنا فوا
واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان أس ان شحال كتساوي؟ هي واحد زائد تي أس ناقص ان واحد. دونك ان فوا ناقص واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان ديفيزي بار واحد ناقص واحد زائد تي. دونك واحد ناقص واحد مقسومة على واحد زائد تي على بويسونس دو صافي تبدلات لا الإشارة. دونك هي هاديك. دونك نزيدو نكملو هادشي. دونك هاد لا فورمول هادي عاودتها هنايا. دونك ان بتي شونجمون، هبطت الان لهنايا وهادي كتبتها سو فورم ديال دو كوسيون. دونك كملو. في زيرو ديالي شحال كتساوي؟ في زيرو ايت ايكالا فاكتور دو ان بلس تي على بويسونس دو موان ان فوا هادشي كامل. هذا الا وحدت المقامات هنا يعني دونك شحال غيعطيني؟ واحد ناقص واحد زائد تي. معنديش لي سباس هنا، نهبط شي شويه لتحت باش نبين هادشي. في زيرو كتساوي مضروبة في واحد زائد تي أس ناقص واحد فوا واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان مقسومة على، حنا قلنا غادي نوحد المقام. قلنا واحد زائد تي هادي في هادي، واحد زائد تي ناقص هادي في هادي ناقص واحد مقسومة على واحد زائد تي، واحد زائد تي على واحد زائد تي قلنا. دونك هادي غادي نطلعها الفوق. دونك في زيرو ديالي شحال كتساوي؟ في زيرو ايت ايكالا فاكتور دو ان بلس تي س ناقص واحد فوا واحد ناقص هادشي اللي الفوق، واحد ناقص واحد زائد تي س ناقص ان مقسومة على قلنا هادي غادي تطلع الفوق فوا واحد زائد تي. غادي طلعناها الفوق شحال غادي تبقى؟ واحد زائد تي ناقص واحد اللي هي هنا مقسومة على تي، دونك هادي بسطناها رجعت هكا. دونك نكملو هنا. في زيرو شحال كتساوي؟ في زيرو قلنا هادي غادي ناخد هادي نبسطها مع هادي في هادي شحال كتساوي؟ هادي فوا هادي. هادي فوا هادي كتساوي وحده فيهم المهم، و لا بويسونس كيتجمعو. دونك هنا عندي واحد وهنا عندي ناقص واحد زيرو. دونك كتساوي فوا واحد زائد تي على بويسونس دو زيرو فوا واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان ديفيزي بار تي. دونك هادي غادي تمشي، هادي كتساوي واحد. دونك شحال باقي لي؟ شحال رجعت لي لا فورمول ديالي بار لا سويت شحال كتساوي؟ في زيرو كتساوي فوا واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص ان مقسومة على تي. فورمول داكسياليزاسيون ديالي هادي عندي هنا في ان كتساوي عامل واحد زائد تي أس ان ناقص واحد مقسومة على تي. هادي لا فورمول دو كابيتاليزاسيون. عندي هنا فورمول دو كابيتاليزاسيون. دونك انا كنقلب على في زيرو ديالي شحال كتساوي؟ في زيرو كتساوي في ان عامل واحد زائد تي أس ناقص ان. في زيرو كتساوي في ان اللي هي هادي
أ عامل واحد زائد تي أس إن ناقص واحد مقسومة على تي عامل كلشي مضروب في واحد زائد تي أس ناقص إن. أس ناقص إن في كتساوي في زيرو كتساوي أ مضروبة في هادشي واحد زائد تي أس إن فوا واحد زائد تي أس ناقص إن. إن ناقص إن زيرو دونك واحد زائد تي أس زيرو اللي هي واحد. واحد زائد تي نكتبوها باش تكون باينة نكتبوها باش تجي باينة. ندير واحد زائد تي أس إن زائد ناقص إن. إن ناقص إن اللي هي زيرو زائد ناقص بليتو ندير هنا ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد ناقص واحد. شحال عندي هنا هادي فوا واحد هادي فوا هادي عطاتنا هادشي ناقص هادشي كامل واحد زائد تي أس ناقص إن مقسومة على تي كتساوي هادي رجعت واحد في زيرو كتساوي واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص إن مقسومة على تي فوا أ في زيرو كتساوي واحد ناقص واحد زائد تي أس ناقص اثنين فوا تي مقسومة فوا أ مقسومة على تي. La démonstration des formules de calcul des annuités de fin de période.